أعزائي المشاهدين، أبناء الجالية العراقية أيضا دخلوا في عالم الفن وعالم إدارة المهرجانات الفنية، وأحد هؤلاء هذه الشخصيات التي دخلت في هذا العالم هو المدير الفني أستاذ سدير. أستاذ سدير، مرحبا، أهلا وسهلا فيك ببرنامج مجلة ألمانيا. أستاذ سدير، أنت تجلس ويا الجاليات العراقية والعربية، كيف تجد التواصل بين الجالية العراقية والعراق أصلا؟ يعني احنا عندنا الحمد لله والشكر احلى جاليه هي الجاليه العراقيه اللي لحد الان طموحاتهم وموجودين بكل الحفلات ويانا دائما. كل حفله نسويها للجاليه العراقيه كلهم ويانا، من من جنوب المانيا الى شمالها، وحتى من اطراف المانيا يجون، من هولندا بلجيكا يجون يحضرون الحفلات، والمطربين هم ما يقصرون ويانا، دائما منفعلين ويانا ما شاء الله عليه. ما دامك قلت لي على المطرب العراقي عندما يصعد على الستيج في ألمانيا في حفل فني، يعني شنو الأغاني اللي دائما يغنيها بالبداية؟ اوكي، الحلو بالمطرب اول ما يصعد ينسى هو منين من العراق. اول ما يصعد يغني طبعا اغنية وطنية للعراق كله، اللي تشمل العراق كله من شماله لجنوبه، وهذا الشيء اللي يفرحني ويخليني استمر بهذا المشروع.